واش راك يا سي كريم، لاباس والله؟ لاباس الحمد لله، هاك تشوف هاني رايح نعيد مع الدار. يا عمو نحوس نقني معاك هذيك تاع صحة عيدكم. اه لازم نجيبوا وحدة كيف كيف. ايه. راكم حافظين؟ ايه حافظينها، وهي بنة العيد كل عام نسمعوها. هيا نتكلوا على ربي. نزينوا نهار اليوم صحة عيدكم، نزينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. مبروك العيد يا سي الهدروب، مبروك عيدي يا الهدروب، مع حمادة من الفوق، معايا انا من الفوق، وزيدهم ال404 الصحة عيدكم. يو. لعقوبالك شما كات كات مبروك عيدكم. صحيت صحيت صحيت. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، ونزينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. اسمع يا حمادة نقول لك، اسمع يا حمادة يقول لك، علاش لاصق في جدك، وعلاه لاصق في جدي، تتعين كشلو في حوايجو صمتت عليه، رياح مع انتاجك اللي فيه يكفيه. ايوه اللي فيا يكفيني. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. مبروك العيد ناس بسعادة، مبروك العيد ناس بسعادة، من عز الدين الكردادة، من عز الدين الكردادة. كاش نهار نجيب الدار ونجي نزوركم، اهلا اهلا، ناكل زفيطي والشخشوخة ونبات عندكم. مرحبا. نزينوا نهار اليوم صحة عيدكم، نزينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. قل لي الشخشوخة ياك بالدهان الازرق؟ ايه بالدهان الازرق. دهان الازرق تاع المعزة. تاع المعزة ايه، بصح شني عندك راه يدوخ شوي. ايوه نروح نجيب الدار ونجي. ايوه روح جيبهم نعيدوا مع بعضنا. وان شاء الله ربي يزيدك في رزقك ويعطي لك كات كات ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. هاي بالعافية.